السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعينا الأوفياء، مرحبا بكم. اليوم جيت وجبت لكم شقة للبيع في منطقة مدينة الدار البيضاء، وبالضبط منطقة البرنوصي الأصغر، والموقع اللي معروف بباروناما. بالنسبة لهاد يعني الموقع راه قريب بزاف للكوميسارية اللي كتواجد في الأزهر. بالنسبة لهاد الشقة ال métrage ديال 70 متر. بالنسبة لهاد الشقة كتباع مع حقك في السطح، يعني déjà الناس بانيين واحد la chambre في السطح. بالنسبة لهاد العمارة او لهاد الشقة كتواجد في عمارة فقط، عندنا جوج الناس في كل étage، وعندنا ال étage الاول وال étage الثاني والسطح. وبالنسبة للسفلي كاين كراجات، يعني عندك الحق ديال في كراج للسياره. اذا بالنسبة لهاد الشقة هذه، اذا الشقة كيف قلنا 70 متر زائد حقك في السطح زائد ال garage. ال métrage ديال 72 متر اولا 70 72، كتكون من جوج الغرف، صالون، كوزينه. الثمن ديال 64 مليون قابل للتفاوض. واذا اللي مهتم بهذه الشقة ما عليه الا تواصل معنا على الرقم اللي غادي نخلي لكم. ما تنسوناش من partage و like باش الفيديو يوصل الناس اللي مهتمين. مرحبا.